أستلذ من نطيك وأنا بوك تعوز للديوانية إبراهيم الكوفي إلى الشاعر علي جاسم التميمي. يقول حضور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. حكي المجرب لا يفوتك سمع. حكي المجرب لا يفوتك سمع يهم خفيف وينبثك سمع. يا بير عذرا ما بقت لك سمعك يا ولد بير ونفسه بالسر طشر. جنت مرض يا بير عذرا ما بقت سمعك يا ولد بير ونفسه بالسر طشر. جنت مرض وانطاني حيله وصحته بس اختلف سددنا لما نصحته. صح انقطع كل اثر منه وصحته لكن عليه بالطيب ما يتاخر. ايش هالتعب هالغيم عندك شلهم محد بصفيت وفوق راسك شلهم. ابشر ترى الخانوك ربك شلهم مو ضحتك اصلا طيبتك من شلهم. الله عيد هذا كبير شلهم. ايش هالتعب هالغيم عندك شلهم محد بصفيت وفوق راسك شلهم. ابشر ترى الخانوك ربك شلهم مو ضحتك اصلا طيبتك من شلهم. صاير لمومن بالحمد تتلوى بي الوجع تقنعني من تتلوى. غشوك يا خيط وقمت تتلوى فوق الكليل في الولف ما غزر. ورد بولف ما غزر اصبح وارد كل طيبي بعته وما محصل وارد. مختل صبيت البين رايح وارد بنفس الدروب اللي بيها حبنا تزور. زورت حبنا ويا دروب شمالت يمتي المفروض طب وشمالك. صح استصبر وقمت احس شمالك شو يقصبية من المرارة الأمرة. شو يقصبية وما نكاسر خاطر الجافاني بعد المن يمرني بخاطر. ما يدى بعد ولا أحب الخاطر أهجع بسيتي وكافي بالليل أسهر. وأخيرا وابقى ذكرك كل مكان يصح لي بطيلة خواطر. الله وعود هم ارجع لي باكر وقل لي ما ذاكرني مره وانا ماشي لك دروب ملحفه بحفنه خناتر. وعود هم ارجع لي باكر وقل لي ما ذاكرني مره وانا ماشي لك دروب ملحفه بحفنه خناتر. وحتى بغتك بالمحطه غززتني بكبشه الله بعد ما حضر جنبتي ولا اسال.